السلام عليكم. فيديو جديد و vlog جديد كما هذا. هذا ال vlog هذا رحلة بحث على خدمة. دابا 100% غيكون راسكم كيحرقكم، غيقولوا هاد خانش من خدمة كيقلب عليها. غنقلبو من الصنعة ديالي الخياطة، فهمتي؟ ونهودو نقلبو على الخياطة فواحد بلاصة سميتها العوامة. الناس طنجي راه يعرفوها، والناس اللي ماشي طنجة راه ما يعرفوهاش. خليكم معنا، نتلاقاو واحد العشية ونعاودو انا وياه. احنا خوتي جبرتونا هوادي ندبروا الخدمة عاود، عطاونا بحال ورقة نكاليزيوها هي عاوتاني والسيباري عاود. المهم اخوتي، هذا شي هو اللي كنهضر عليه. دعيو معنا اخوتي نلقاو شي خدمة، والله يسهل عليكم، والله يسهل على الجميع. الله يسهل علينا. الورقة كاليزيناها. مشقة مشقة، وعاد ماشي تخلص. عاد ماشي تخلص. خاص عاد السلاك وعاد ديك. قريتينا فهمتي عليه، مشات لي الكلام. خوتي دخلنا لواحد المعمل، يلاه بادي على الله تيسر الناف الساعة الغدا نتشوف. اخوتي دخلنا لشركة ما تيسرتش، ما عجبتناش، فيها عين نصابه. نشوف واحد شركة اخرى ويكون هي الخير ان شاء الله. شنو تعدلوا؟ حنا كندوروا هنا معاهم في الزنان، قول لهم شنو كنعدلوا. كنخدم. خوتي بعد معاناة طويلة لقينا الخدمة واحد الشركة، خلينا لهم les cartes. غدا نعاودو في ال transport، غدا نبداو معاهم وديروا لنا بالتيسير. وهذا هو mini vlog ديالنا اللي داز زازلوس، وبلا ما نقول لكم وقول لهم شي حاجة خايبة. ودعمنا بالتيسير، راه حنا جبرنا الخدمة، دابا خصنا نخيطو. تحياتي. وتحياتي. تحياتي. وتحياتي.